إلى من ظلموا الزهراء وآل الزهراء. اكسرت ضلع الولد ما تستحي من القاع، اكسرت ضلع الولد ما تستحي من القاع. لعنت الله عليك لذيك السواية، لو اندافع الدنيا ولا هذاك الباب. الوراء وقفت شمس لكن مبوشايه. النبي كان يعرفكم عن طمع وياه، او تكسرون الضلع هم يعلم بهايه. ومو بس كان يعلم، كان قلبه كبير لحد ما مات ما سمعكم حكايه. قضى عمره يخيط وانتم تفتقون، قضى عمره يخيط وانتم تفتقون. الوصيه بعلي بس يا اهل مش برايه. علي مكمل كتابه وخاتم الرحمن، او كتبكم دمج صارت بيع وشرايه. علي مكمل كتابه او خاتم الرحمن، او كتبكم دمج صارت بيع وشرايه. لو ان عندكم قصص كان احترمتوا الدار، كانت للرسول اشرف مصلايه. الحرمة طلعت لكم، الحمامة طلعت لكم، بزرة الله تصير. اش ذنبها ولا القلب وصلت السلاية. الحرمة طلعت لكم، لو ان عندكم قصص كان احترمت الدار، كانت للرسول اشرف مصلاية. الحرمة طلعت لكم، الحمامة طلعت لكم، بزرة الله تصير. اش ذنبها ولا القلب وصلت السلاية. او لا تقل لي شنو ماكو زلم بالبيت، لا تقل لي شنو ماكو زلم بالبيت. لا عمي، الزلم كانت مصاية. الطبة ولقوا حيدر مقبل ويا السيف يجيهم، والوصية تقل له بهداية وعلة. او لا تقل لي شنو ماكو زلم بالبيت. لا عمي، الزلم كانت مصاية. الطبة ولقوا حيدر منتج على السيف يجيهم، والوصية تقل له بهداية وإلا لو علي متناوش الفقار يقولون كوادم كانت هواية. أو لا تقل لي شنو ماكو زلم بالبيت. لا أبويا، الزلم كانت مصاية. الطبة ولقوا حيدر مقبل ويا السيف يجيهم، والوصية تقل له بهداية وإلا لو علي متناوش الفقار يقولون كوادم كانت هواية. التاريخ المزيف لازم نقاضيه. الضم مش قد سوالف واحكس الآية. أو شنو فرحة الزهرة؟ شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحت بيش. ترى فرحة الزهرة بحجم غطاية. سويتوها فرحة حتى ننسى الصار المكسورة ضلع هم تبتسم هاي. شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحة بيش. ترى فرحة الزهرة بحجم غطاية. سويتوها فرحة حتى ننسى الصار، حتى المطيحة ضلع هم تبتسم هاي. كانت من تون تنتج على الحيطان، كانت من تون تنتج على الحيطان. الحيطان بدمعها، الحيطان بدمع لسام حناية. وبعد عمرها 18 السنين، 18 بس من كثر ما بيض كان المرتضى يسميها المراية. عمرها 18 بس من كثر ما بيض كان المرتضى يصيح لها المراية. وام حسين، ام حسين، ام حسين ترى عندها ولد موجود، اذا يطلع يقيم عليكم جنايه. ابو صالح قريبا يفقس لكم عين، او على خشوم النواصب يشخ الثايه، او يحط ايده بدينه، او نمشي لام حسين او نقعدها، او نحط على القبر رايه، او الا نطوف مكه، او بالاذان نصيح اشهد ان حيدر اول الغايه. ولا تقل لي شنو ما مش زلم بالبيت. فدوى روح لك الصوت يا بعد قلبي. لا عم، الزلم كانت مصاية. الطبة ولقوا حيدر منتج على السيف يجيهم، والوصية تقل له بهداية. وإلا لو علم تناوش الفقار يقولون اكو وادم كانت هواية. التاريخ المزيف لازم نقاضيه. فدوى روح لك الصوت يا بعد عمري. التاريخ المزيف لازم نقاضيه. الضم مش قد سوالف واعكس الآية. أو شنو فرحة الزهرة؟ الزهرة فرحة بيش؟ ترى فرحة الزهرة بحجم غطاية. سويتوها فرحة حتى ننسى الصار. المطيحة ضلع هم تبتسم هاية. كانت من تون تنتج على الحيطان، الحيطان بدمع للسام حناية. عمرها 18 السنين، 18، بس من كثر ما بيض كان المرتضى يصيح لها المراية. وام حسن نعم عندها ولد موجود، اذا يطلع يقيم عليكم جناية. ابو صالح قريبا يفقس لكم عين، او على خشوم النواصب يشخ الثايه، او يحط ايده بدينا ونمشي لام حسين ونقعدها ونحط على القبر رايه، وعلى نطوف مكه وبالعذاب نصيح اشهد ان حيدر اول الغايه، ونرد لارض البقيع نهوس على حسين، ونجي لقبر الحسن ونرفع شبايه، ونجي نقعد علي ونخسر رقبته بهيل. لهسه من اليسر رقبته مدمايه. نجي نقعد علي، نجي نقعد ونرد لارض البقيع نهوس على حسين، ونجي لقبر الحسن ونرفع شمبايه، ونجي نقعد علي ونخسر رقبته بهيل. لهسه من اليسر رقبته مدمايه. او نقيم المهرجان، او تقعد ام حسين ويم ام البنين تصير القرايه، او يجي العباس، يجي العباس يوقف باخر الجمهور، باخر الجمهور استحى ما طب ويسلم من شده رايه. اخاف ام البنين تقول له خيتك وين؟ اخاف يجي العباس يوقف باول باخر الجمهور استحى ما طب ويسلم من شده رايه. اخاف ام البنين تقول له خيتك وين؟ واقف ورا ويهتف بيا الكفايه. انا العباس اسمع شعر اهل البيت، سمعهم شعر عن خوه وفايه. خل تسمع الزهره، خل تسمع الزهره بكربلاء سويت، بس لا تقرا زينب طبت ولايه. خل تسمع الزهره بكربلاء سويت، بس لا تقرا زينب طبت ولايه. ويجي حيدر يكرم كل شخص موجود، او اول جائزه الموكب المشايه. او يجر بيده علي، يجر بيده عن الكوثر لخشم القاع، ويصيح اولادي اولادي شربوا وها ثمر مايه. روافض ما ركعنا الغير وجه الله، الجنه وباسم ابونا علي مسمايه. روافض ما ركعنا الغير وجه الله، الجنه او باسم ابونا علي مسمايه. صلوات.